احلى متابعين، صباح الخير عليكم. المهم اي واحد عنده موتور ضروري كتخسر عليه فلوس باش كيبقى موتور مزيان، وإلا بغيتي تمشي لاي بلاصة كتلقى الموتور ناضي كناضي يا معلم، يعني خصك تخسر الفلوس ضروري. المهم اول حاجة اللي غادي ندير الموتور ان شاء الله اليوم، الموتور ها هو فينا هو كما تشاهدون، هذا هو المقاتل ديالي. المهم راه خصني واحد ال casque ولكن حتى من بعد ونشريه. المهم اهم حاجة هي الماكينة في اي موتور، اهم حاجة هي الماكينة، اهم حاجة هي هذه خصك تحافظ عليها. اي واحد راه عنده الموتور راه عارف هادشي هذا. المهم نبدلو الزيت حيت الزيت راه ضرب شهر كامل، نبدلو الزيت وغادي ندير واحد الحاجة اخرى. المهم غنمشي نشري واحد ليترو ديال الزيت من احسن نوع ديال الزيت اللي كنستعمل انا الموتور ديالي. واحد الحاجة اخرى غادي نشري هاد القرينات هادو اللي كيجيو هنا، حيتاش كانوا تهرسوا لي عند الريح، يعني فاش كتكون الزجاجة هنا، وعندي انا اصلا عندي هاد الزجاجة هادي كبيرة وثقيله، كتغلب على هاد القرينات لان كيكونوا غير ديال البلاستيك وكتهرسهم لي شحال من مرة كتهرسهم راه مرارا وتكرارا. ولكن الزجاجة في البرد ضرورية في الموتور، راه عرفتي ولا كطاكي واحد البرد، يعني كترد واحد البرد على الصدر ديالك، واحد البرد اللي ماشي عادي اقسم بالله. اي واحد عنده الموتور راه مجرب هادشي هذا. المهم غنشريو هاد القرون هادو حتى هما كيديروا واحد الثمن حتى هو. المهم في الاخر غنبارطاجي معكم شحال خسرت كامل. المهم غنشري واحد القرون ونقدر نشري حتى الزجاجة الا جبرتها بشي ثمن مناسب، حيت الزجاجة اللي عندي انا الزجاجة ثقيلة بزاف. وغادي نشريو الزيت ديالنا وغادي نديرو هادشي هذا كامل مع بعضياتنا اليوم ان شاء الله. داكشي علاش تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، وغادي نشوفوا في الاخر شحال ديال الفلوس خسرت في هاد الموتور ولا في هادشي هذا اللي خصني نقادو ضروري في الموتور. لان علاش الموتور راه ما يمكنش اني نخليه بحال هيدا واكثريه بلا زجاجة وبلا زيت، ضروري خاص الزيت، لان علاش خص الزيت هي الاهم في الموتور. انا جيت دابا مشيت سخرت كل شيء. المهم اول حاجة اللي شريت هي الزجاجة كما قلت، شريت الزجاجة واخا غالية شوية، طاحت تقريبا بشي 140 درهم باش خلاها لي اخر ثمن. المهم بالنسبة للزجاجه ها هي الاصلية ديالو، هذه ال original ديالو، هي كتجي فيها الدوكر هنايا، هذه ثقيلة على الزجاجة اللي شريت انا. ها الزجاجة اللي شريت انا، المهم بلاتي، الزجاجة اللي شريت انا خفيفة شوية، هي هنا كتجي fumée خفيفة شوية، هذه الزجاجة خفيفة شوية على الزجاجة اخرى، يعني هذه كنظن بانها ما غاديش تهرس لي هاد القرون هادو دغيا. بالنسبة لهاد القرون هادو بجوج بهم كيديروا 65 درهم، والزيت كدير هذه من احسن الزيوت اللي تقدر ديرها للموتور كدير 70 درهم. المهم وهنا السوارس، جميع انواع السوارس كاينين هنا. ودابا غادي نبداو الخدمة على بركة الله. بالقرون هما الاولين، القرون هما الاولين ضروري نبداو بهم، لان علاش دابا علاش بديت بالقرون؟ نبداو بالقرون باش الموتور يبرد. شوف الميكرو واش شاعل، صافي الميكروفون شاعل. ضروري خصك تتاكد من هاد الاشياء في التصوير. دابا نبدا بالقرون، نحاول نسيربي باش الفيديو ما يجيش طويل وتنتوما تشوفوا معايا راه ماشي عندك موتور راه ما غاديش تخسر عليه، ضروري غتخسر عليه، دائما غادي تخسر دائما. المهم هاد النهار هذا دوزو معايا مع الموتور ديالي. شو انا درت هادشي هذا راه عملناه القرون صاحبي. بارك بارك صافي بارك، ما تزيرش بزاف، الا زيرتي بزاف غادي تهرسوا لان هادو بلاستيك. المهم دابا الزجاجة pare-brise كنقولوا حنا هنايا، pare-brise ها هي فين هي. دابا هذه النتيجة النهائية ديالها كيفاش كتجي، صراحة جات واعرة، طلعت واعرة الصراحة. هي هادي خفيفة، أنا باش عجبتني هي خفيفة، يعني واخا خسرنا عليها فلوس يعني خفيفة، يعني ما غاديش تهرس دابا وساعة. وهادي هي ال d'origine، هادي راه الأصلية ديالو، هادي راه ال original، هاد الدوكير فين هي كيف ما قلت. المهم بعد ما بدلنا الزجاجة هي طلعت واعرة، طلعت ناضية ما شاء الله اللهم بارك. دابا باقي الزيت ديال الماكينه. الاخوان، الماكينة من الاحسن انك تبدل الزيت وتكون الماكينة دافيه، ما تكونش سخونة بزاف وما تكونش باردة بزاف. المهم الماكينة يلاه دافيه دابا. دابا نبدلو الزيت على بركة الله باش نساليو من هادشي هذا دغيا. ضروري تعرف حيت كيتزير. انا دائما كنبدل الزيت لراسي كيتنسى عليه. ها هو تسخ صافي، كتهبط الزيت ديالك عادي جدا. الدراري اللي عندهم مواطر راه عارفين هادشي هذا، ولكن انا باغي نبارطاجي مع الناس ديالي التجربة ديالي وداكشي اللي كندير في الموتور ديالي. هادشي عادي جدا. غنشوف هاد الزيت كيفاش داير. لا صافي مشات، كتهود الزيت كحلة. صافي صافي، شوف الزيت كيفاش داير، شوف كحلة. الدراري اللي كيستعملوا هاد الزيت هادي راه فيها الاصلية وفيها المزورة، وباش غادي تعرفها بهاد الطريقة هادي، اجي لهاد الجهة هادي وحاول تقلع هاد الجهة هادي بحال هكا، وهنا غادي تعرف الا كانت فيها غير هادي بوحديتها اللي الفوق عارفها copie، كان فيها بجوج عارفه اصلية. وهنا اختلفوا بزاف ديال العلماء في الزيت ديال الموتور. يعني كاين اللي كيقول لك دير 800 الميليم، يعني 800 الميليم كما كتشوفوها، ما ديرش يطرو كامل، وكاين اللي كيقول لك دير يطرو كامل، وكل واحد وشنو كيدير. ولكن انا عاوتاني غنوريكم واحد الطريقة خاصة بالموتور ديالي انا اللي كنديرها في الموتور ديالي، واحد الطريقة اللي اول مرة غادي بارطاجيها شي واحد. بلاتي تندير الزيت بعدا، ندير داكشي اللي باغي انا، ما ندير لا 800 الميليم ولا يطرو كامل ولا والو، غندير داكشي اللي باغي ندير انا في الموتور. انا نوريكم الحقيقة ديال الزيت في الموتور. يلا سير على الله. المهم كوب نعم سيدي، داك الزيت كوب كوب الزيت. نوريكم الطريقة اللي كنعبر بها انا الزيت في الماكينة ديال الموتور، لا 800 الميليم ولا يطرو ولا والو، اكوب ليا الازيوتي نعم سيدي. دابا غنتاكدوا من العبار د الزيت ديالنا بعد ما درنا الزيت. دابا نتاكدوا من العبار د الزيت كيفاش خصها تكون في الاصل. ها شتي هاد الشراطي هادو خصهم يكونوا عامرين كاملين. تقوليش لا انا 800 الميليم ولا يطرو، لا ركز لي على هاد الشراطي هادو انهم يكونوا عامرين. زيد، ها حنا نزيد، حبس عبار عاوتاني. شتي هادي غنمسحوها بالشيفون وكتمسح، هي ممسوحة ياك، كنزومي عليها، ها هي عبار. غنوريكم العبار اللي كندير انا في الموتور ديالي، راه ما كاينش داكشي. بارطاجي معاك الحقيقة ديال الماكينة ديال الموتور كيفاش الا بغيتي الماكينة تبقى مزيان مزيان. ماشي دابا مزيان، حين نشوف شحال باقي لي، باقي لي واحد شوية، غنزيدي واحد شوية غنوقف. صافي راه كل ماكينة وشحال كتهز، ماشي انا نقول لك الماكينة، انا كنعبر بهاد الطريقة هادي. صافي واخا الفيديو يجي فيه شحال ما بغيت، المهم الفيديو هذا بارطاجي معاك الحقيقة. شو دابا، شوف دابا العبار فين طلع، شتي؟ نمسحوها ونعاودوها. يعني كل ما كانوا ديك الشراطي كاملين عامرين كل ما مزيان. شتي دابا مزيان، دابا العبار ديال الماكينة مزيان. دابا غادي نشدو الزيت ديالنا وها الموتور ناضي. الشيء اللي خسرت على الموتور راه هو هذا. بالنسبة للمجموع اللي خسرت على الموتور، الزيت ب70 درهم، القرون ب65 درهم، هي 135 درهم، 135 درهم زائد الزاجه ب140 درهم، كتجينا المجموع شي 275 درهم الدراري اللي خسرت على الموتور بلا الزيت. لهذا الا كنتي باغي انك دير موتور ولا دير طوموبيل راك ضروري غادي تخسر عليها، وهادو حوايج اساسيين. بالنسبة للزاجه راه كطاكي، راه كترد عني الريح، انا راه كطاكي عليا الريح، راه بحال شي حارس اقسم بالله. واحد الريح كنسوق بالزاجه وبلا زاجه واحد الفرق اللي كبير، اكثرية في الشتاء، يعني ضروري للصحة ديالي، وعاد زائد الزيت اللي هي ضرورية للصحة ديال الموتور. وهادشي اللي كاين في هذا الفيديو. الا عجبكم بحال هاد الفيديوهات ما عليكم الا تبارطاجيو وديروا like وتتبعونا الدراري، وغادي نبارطاجي معكم اي حاجة. والسلام عليكم.